احلى قرص لابو ياسين. اي والله مشكورة كثير يا خالي، مشكور. شوفوا شوفوا يا جماعة، شوفوا شوفوا شوفوا، تفرجوا تفرجوا على هالقرص، الكبه المشويه، طبعا شو مسقسق، تفرجوا بسم الله، تفرج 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 تفرج، يا سلام عبينا حالنا. شوف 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 شوف، والله يا جماعة اقسم بالله شيء محترم محترم، هيك منظره على العالم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقت تكونوا عم تاكلوا عند الخالي ام عبد الله هون، تصب لكم كاسه لبن، شغل رواق على الاخر. بس شوفوا يا جماعة الكبه المشويه والله شيء طيب طيب، أنا اللي بعرفه انه طيبة، شيء محترم. شوفوا هيك هاي، شرب بعد اللبن. والاهم من هذا الحديث كلياته انه ايديك لازم يسقسقوا، انه ايديك اذا ما سقسقوا ما بتعرف تاكل، او ما استمتعت بالاكل بيكون. بس اما هيك ايديك وقت بيسقسقوا عن جد بكون استمتعت بالاكل الطيب مع خالي عبد الله. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. ايش رايك؟ غرام اطيب كبي بكل محافظتي عند الخالي عبد الله. يا جماعة جايين اليوم ناكل أطيب أكلة كبة حلبية بأنواعها، المشوية والمقلية والصاجية، عند الخالة أم عبد الله. مشوي مقلي صاجية بصينية، كل الأنواع، كل أنواع الكبة الحلبية يا جماعة. الشيء اللي بتقدميه أنت شيء تجاري ولا شيء على أصوله؟ الحمد لله شيء بيتوتي نظامي. بيتوتي نظامي. بيتو بتاكل كبة كأني عم تاكلها من البيت، ما هي لا شغل محل ولا شيء فضل. يعني اليوم نحن عم حلبية نظامية. نظامية أصلية. شحمة غنم، لحمة كويسة، جوز، لوز، كله الحمد لله فضل. حتى في شغلة كثير حلوة يا جماعة، إنه بس تجوا لعند الخالي عبد الله لهون، حبيتوا تشووا بإيديكم أنتم، إذا حدا منكم مثلي بحب هيك يشتغل بإيده، فأعطي صلاحية الخالي عبد الله لحتى تشتغلوا بإيديكم وتشووا وتستمتعوا، أنت عم تشووا بالكبة المشوية هيك والمشاوي. معي خالتي؟ يعني مسموح عادي؟ مشان تشوي؟ ايه انه بهيك لكل الناس ولا بس انا ولا شلون؟ كل شيء محترف حقه. ابشر تكرم عينك، لا ان شاء الله انا ترى معلم ترى. طبعا يا جماعة هذا المطبخ المتواضع للخاله ام عبد الله. المطبخ يعني هون الاصناف الجاهزة، تمام، اللي عم تشتغلها الخالة ام عبد الله، الاصناف الجاهزة هون بعد ما تجهزها بهذا المكان. وهون عندنا لهون غرفة العمليات. غرفة العمليات. عمليات الطبخ. ايه. هلا شو هون عم تسوي هلا؟ هلا مساية كبة مشوية إن شاء الله، هلا بدي أطلع أشويها. هاي كبة مشوية، طب هلا هي شو حشوتها هاي؟ هاي حشوتها لحمة غنم وشحمة غنم وجوز ولوز. جوز ولوز. طيب هلا شو فينا نحكي الأسعار عادي على الشاشة؟ هلا والله ما بعرف، هلا بقولوا في أكثر أقل، بس أنا هلا عندي القرص هلا من جديد صارت 19 ليرة، يعني قبل رمضان لا عرفت القرص القرص 19 ليرة.